نهضروا في هذيك، نتكلموا على واحد الحية شتها صايفي راه لاز بزاف، صايفي راه لاز بزاف. الماجر صايك ما صايفي راهم يملوا عليه شا يهدر. صايفي راه مدخل روحو بزاف في الفريق الوطني كيما الصحة. كاين جماعة هاد الصحافة هما اللي شو يا صايفي، joueur باش يلعب ماشي في البلاطو باش تهدر عليه في ال plateau، joueur يبين روحو في ال terrain. انت كي راك تهدر على عطال وتهدر على جماعة وتهدر منا، كنتو تهضروا بكري على عسله، على دوخه، على زماموش، على ضربك على سكتو على مبولحي. خاطر علاه نتوما كان عندكم حاجة طاكو في مبولحي، خاطر مبولحي ال niveau تاعو اللي بقى في السماء مع الفريق الوطني، كاع ال joueurs ال niveau تاعو بقى في السماء. نتوما دروك سكتوا على هضروا على زماموش كيما كنتو تهضروا بكري. قولوا زعما كاينه بلاصتو l'équipe nationale يستاهل باش يلعب. قولوا على شعال باش يهضر على شعال، قول شعال normalement titulaire في l'équipe nationale، راكم ساكتين. ها نهضروا رانا حنا ملي كنا نقولوا يا ودي يا ودي مبولحي هو الوجه تاع l'équipe nationale، نتوما كنتو تقولوا لا شعال لازم، شعال لازم زعما على ما يعطوهمش فرصة. تحسب بلي عندهم 17 عام، 17 عام على ما يعطوهمش، هما يقدروا يدخلوها رواحهم وانتم تقولوا كاين بلايصهم. تتكلم انت راك تتكلم على زفان، زفان نعطو غير مثال، زفان يجي يلعب هنا في بارادو، عطال يلعب مع زفان، عطال يلعب مع زفان، تيب زفان titulaire وين يروح هنا في الجزائر l'équipe المخيره يروح لا يلعب titulaire. عندكم deux mais راكم تتكلموا طايحين على ماندي، ماندي وطني، ماندي قالوا له لعب deux، راه قالوا لعب في l'axe، راه يلعب في l'axe، يقدم عنده في l'axe. بصح نتوما ما كومش باغيين تفهموا على ماندي باللي ماندي ال poste تاعو deux. نتوما بتحوسوا تطردوا ماندي، ça y est ماندي quatre ما يلعبش يقعد remplaçant وال deux يقعد عطال. هذه هنايا داخل فيها زاتشي، يا مسيو زاتشي انت normalement تدخل تكذب ذاك ولدك، اروح تشوف روح ريا، روح لدالي ابراهيم كيما نهار اللي ربحت في الليل، روحت خرجت من سيدي موسى، روحت راح الشيشة وعجبته قاعد مع صحابه بالشيشه mais كملت ال partie تاع غينيا. باش نتكلموا انايا باش انا هنا بصح على بالي شا كاين غاديك، على بالي بلي سيدي موسى راهي مرعى، راهي مرعى مرعى مرعى، سيدي موسى راهي مرعى. كانت سيدي موسى الهيبة الوجه تاع l'équipe nationale راهي مرعى. اللي قال لك اللي عنده معرفة يروح يدي صحابو يروح يدخل يلعب في سيدي موسى. سيدي موسى دروك اللي عنده شوية معرفة يروح يدخل يلعب normal، يدي sept sept يروح يلعب normal مع صحابه. هذه يا سيدي موسى راهي كيما هكا دروك. سيدي موسى كانت ثكنه عسكرية باش تطبطها باش تفوت على طريقتها، دروك راهي مرعى. الناس ساكنين فماك وناس يخدموا فماك، راهي مرعى. كان agent sécurité واقف واقف روح دروك بالشناقل عند الباب قاعدين. هادو الناس اللي كانوا باغيينها كيما هاك. يجي يتكلم لي انا يقول لي انا يقول لي احنا عندنا لاعبين محليين. هذا نعاودو نولوا على سيدي موسى، على اللاعب تاع l'axe صايفي. راكم دوروا هنا انتم تعرفوا، انتم الشيوخ تاع football، تعرفوا football، تعرفوا joueurs، تعرفوا. هيا عطونا quatre عبد اللاوي، عبد اللاوي غير هاك نهار finale contre نيجيريا، غير هاك عبد اللاوي ولا شكون؟ شكون وين راهم joueurs اللي عندك تتكل عليه يلعب في l'axe؟ وين جبناهم؟ وين راهم؟ وين راهم؟ هيا ولا ما تجيبوش بالقروي، بالقروي بوحنيكه كان يتكلم قال له كيف جابوا مطاوشي، كيف لعب ماتش وطاحوا عليه، زيتي كيف جابوه طاحوا عليه، بالخيثر كيف جابوه. وين راهم هذو ال joueurs؟ مش كنتو تقولوا باللي نخلوهم؟ وين راهم؟ ولا نتوما كنتو تحوسوا تحطموا في الحاج محمد راوراوا باش تدفعوا صحابكم، راهم دفعوا راهم ركبوا. هيا جيبوا هذا بالقروي وجيبوه، على ما تجيبوهمش، على راكم ناسيينهم، نسيتوهم، نسيتوهم ولا كيفاش؟ ماندي نتوما ماندي طايحين على ماندي نسيتوها، جيبوا كارفاخال، بالخيثر جيبوها وراه يلعب في النادي الصفاقسي، هاو مالكم. بالقروي راه يلعب في تونس، جيبوهم هاو مالكم. هاو نتوما كيف مخليين بالقروي تلعبوا في ماندي، هاو ماندي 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 بالقروي، جيبوا بالقروي. هذه هي. وانتم قلتوا بلي هذا cinq، هذا هو، جيبوه. هاو راكم ساكتين، هاو غير الهضره، هاو غير الهضرة باطل، هاو ديروا الهضره. الهضرة سهله، الهضرة باش تصنعوا جواره في ال plateau. ال joueur يصنع في ال terrain يا صايفي، ما يصنعش في البلاطو بطبلبيل. كثر خير الصحافة ساكنين عندكم يوروا فيكم، كثر خير الصحافة ساكنين عندكم، جوارينكم وحبابكم يوروا فيكم. كيما بزاف لعابه بينوهم، ما بينوهمش كرعينهم، بينوهم الصحافه، بينوهم الصحافه. ماجر تتكلموا انت بوحنيكه وجماعه تكلموا على ال double nationalité. ماجر انت منين تروح؟ من نهار اللي روحت الانجليز، روحت في الطيارات بال passeport تاع البرتغال، وروحت مع les Portugal، دخلت الانجليز مع الجماعة تاع les Portugal. حطيت انا جماعة جزائري يخدم فماك في l'aéroport، هو اللي كذب عليك ال passeport. نتمنى محمد شيخي يقول الماجر، يقول له ال passeport اللي عندك شتاوالا double nationalité، يقول له، هاو يقول له الله يرحم الشوابين يا محمد شيخي. هذا السؤال وجهه للماجر، قول له ال passeport اللي عندك شتاوالا باش تتكلم. انت كنت بكري قدامنا يعطوك مستشار عالمي، مستشار تاع تقدم الجوائز. شنا خدمتك؟ تقدم جوائز المحرز، تقدم، حزرتوه طلعتوه له تا ال chambre تاعو، حزرتوه طلعتوه تا ال chambre تاعو، حزرتوه من ال chambre تاعو خرجتوه، خرج في تريكو ابيض، تريكو تاع رقاد، tricot de peau، قلب عليكم ديك الجائزة تبهديله. صاي كون درتوها العام الجاي كنتيتوه زوج، كون واحدة مدها له بالشيخ وحده مدها له ماجر. ها وين راه منافسه، وين راه ال suspense اللي كنتو ديروه، هاو ديروه في السينما. هذه السينما فين درتوها؟ هذه السينما تاع هذا الشهر فانيك تاع الاتحاديه، السينما تاع هذا الشهر درتوها فانيك السينما. الناس كملت coupe d'Europe، كملت ال championnat، كملت، وانتم راكم تقدم. هذا وين قدمتوا ال champion meilleur joueur تاع 2016 تاع دروك، تاع الناس يتخمم 2017، يحسبوا لل joueur تاع 2017 شكون اللي يدير شكون ما يديرش. انتم هذا وين عطيتو تاع 2016. خاطش علاه ما راكمش ريشان. وفانيك زيد نقدم فانيك رسالة زتشي باش demander الشعب يروح لتشاكر بالنتيجة وبالعمل والصراحة تاعكم، ماشي بالتليفون وماشي بالنداء للشعب تقول لهم روح. الشعب غدوه ان شاء الله كي يشوفوا الحقيقة في ال terrain ويشوفوا ماندي في بلاصتو ويشوفوا مجاني ويشوفوا اللعابه تاع الصح ماشي تاع تليفون، فماك الشعب يولي مدابز عند السطاد كيما كانوا مدابزوا، واحد مقروض واحد ويدخل مقروض ويدخل للسطاد، يدي الهراوه ويدخل للسطاد، يمد الدراهم بالزيادة، ticket تبيعوا فيه 30,000 يشريه ب 400 ويدخل للسطاد. ماشي كيما ارواحوا للسطاد، راك تعرض، ما تستعرض في الغاشي، ما تستعرض في الغاشي، عرضوا قول ماجر فاني يدير نداء، بالشيخ يدير نداء، بوحنيكه يدير نداء، ديروا نداءات، ديروا نداءات، خاطش علاه راكم عارفين باللي الشعب دخل باطل للسطاد، تحليت لهم بيبان دخلوا، تحليت لهم بيبان دخلوا. بليده جزائر مصر، بليده لحقت مليون مواطن جزائري في بليده. الجزائر زومبيا في رمضان، ناس من الصباح وما في البليده فطروا فماك فطروا ودخلوا سطاد مبلع. اما لا، الناس لازم النتيجة، ولازم اللعب النزيه والتشكيله تكون نزيهة، التشكيلة تكون نزيهة. ماشي كانوا يتكلموا على سليماني، سليماني يلعب، سليماني يلعب، والمنافسه. واليوم سليماني راه من جونفي حابس، جبتوه درتوه حطيتوه بالسيف، سليماني بالسيف وعطال بالسيف. لا، الجزائر ماهيش سوق اسبوعي تبيعوا فيه الجواره وديروا الاسوام للجواره تاعكم، لعاب دولي ديروا له الاسوام. لا يا سي مسيو، يا اللي جيت في بلاصة الحاج محمد راوراوه، جيت في بلاصة الحاج محمد راوراوه. تحية الجزائر وتحية ولاد الجزائر اللي يبغوا الجزائر، والناس اللي في الغربة اللي يبغوا الجزائر فانيك. هذه هي، وربي يحفظكم. وفانيك ما نساوش شي واحد فانيك، هادو خاوتنا فانيك ندير لهم اهداء لسفيان ورضوان خوه وناس كراوله وام بواقي غاشي ام بواقي، وتحية كيما يقول لك طار خويا تاع الطارف، وغاشي تاملوكا وناس سكيكدا، وغاشي جيجل احمد خويا تاع جيجل. وتحية كاع ولاد الجزائر وين ما كانوا، وربي ربي يحفظكم ان شاء الله، وصحة رمضانكم.